السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي راكم شيرات؟ لاباس؟ راكم بخير؟ ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير وبصحة جيدة ان شاء الله. قبل ما نبداو الفيديو تاعنا كما تعودنا نصلوا ونسلموا على النبي عليه افضل الصلاة وازكى السلام. اولا حبيت نشكر المتتبعات الجدد اللي راهم عندي، نقول لكم مرحبا بكم في القناة تاعكم يوميات سلسبيل، وان شاء الله تستفادوا بوصفات وروتينات ان شاء الله باذن الله. هنا شيرات كان بابا جاب لنا الخضرة مع السلعة مع كلش. احنا شيرات احنا d'habitude من العادة بابا يجيب لنا سلعه اكثر من هكا، mais dernièrement مسكين tellement اللي قوي عليه المصروف بزاف، قال لي زعما dépannez بلا ما en attendant بلا ما زدت تعاود شوية، جاب لنا من كل حاجة، زعما جبنا غير nécessaire les vraiment nécessaires نسحقوهم. ما جبناش les gâteaux، ما جبناش les sauces، ما جبناش les poudres اللي كنت نسحقهم كيما الكاكاو كيما الشونتيي كيما دو، نقصتهم كاع. donc جبنا غير صوالح لي vraiment vraiment نسحقوهم نحتاجوهم في الدار، جبنا منهم، جبنا غير حبه حبه بيد ما ان شاء الله ربي يفرج عليه ويفرج على الجميع باذن الرحمن الرحيم. يا وقعدت نخمل فيهم وبلاصيت كل حاجة في بلاصتها. هنا كان جبنا تاني السباغيتي والمقارون والطعام والشوربه vermicelle وشوربه تاع لسان الطير، الزبيب، الطوماطيس راهي شابه، البصل تاني راه ما شاء الله. وجاب لي هاد الفلفله الخضراء mélange بها، فيها الخضراء والحمراء، فيها goût شباب كي ديريها سواء في المملحات سواء ديريها شكشوكه سواء تجي بنينه. هذا وقتها راهي تجيب لحمه ماشي تجي يابسة ولا تجي شابه. ما جابش بزاف، جاب يا ربي وقيله كيلو ولا كيلو ورطل. وهنا كانت اختي صغيرة بغات دير formation تاع ال manucure وال pédicure، هي قالت لي وري لي هادو المشتريات تاوعي للشيرات بالك يعجبوهم. شريت هذيك la boîte تاع les ongles، شريت هذه la crème dépilatoire، شريت هاد الاخر البروتين راهم يديروه في الشعر، وشريت هادو 3 تاع ال vernis. وانايا قلت لها تجيبي لي معاك déodorant، انا من محبين la marque Venus، كيما نعرفوا la marque Venus c'est une marque française. وهذا مكان الحمد لله يا ربي. وهنايا شيرات كان بابا جاب لي الزيتون، قلت انا شي ندير الحشا، من الزيتون راه كاين وال poulet haché راه كاين، نديرو طاجين الزيتون شباب. هنايا كنت hachيت حبه كبيرة تاع بصل، درت منها النص تاعها درته في ال poulet haché، ونص خليته على جهة، وزدت عليها les épices، زدت عليها زوج مغارف تاع chapelure باش هذاك اللحم يجيني شوية زكي، ودرت عليها الملح والحرور وسكنجبير وشوية تاع الفلفل العكري، ولا شعلت على الطاجين تاعي هنايا الفرن، وقعدت ندير في هذاك ال viande hachée نديره des boules، وقليتهم bien في هذيك الزيت باش يدو هذيك التحميره ويعطوني تاني un goût شباب في هذاك الزيت اللي رايح نقلي فيه البصل تاعنا. هنايا درت هادوك les boules، درت وحده حدا وحده، طلقت لهم الفرن à fond باش ما يلصقوليش في الطاجين، parce que كي تنقصي النار ديري petit feu هادوك les boules تاع ال viande hachée كاع، ويدا الطاجين تاعك ما يلصقش ولا يلصق رايحين يلصقوا لك، mais كي ديري النار قوية ما راحينش يلصقوا لك automatiquement. هنايا كانوا هادوك les boules déjà ça y est حمرتهم bien، قلعتهم كاع درتهم à part، وهذاك la moitié تاع البصل اللي بقات لي حطيتها على هذاك الزيت وعطاه واحد البنه يا شيرات. اعتمدوا هاد الوصفة تاع الزيتون يجيكم بنين بزاف بنين. Alors هنايا درت هذاك البصل يتقلى مليح مليح، ومن بعد زدت قطعت معاه واحد زوج حبات تاع الزروديه، وزدت شوية ملح شوية كركم شوية سكنجبير وشوية فلفل عكري، ومرقت bien sûr بهذاك ال hachoir اللي يكون فيه déjà البصل، زدت عليه الماء سخون. ودرتو على هذيك الزروديه باش طيب. وانا كنت غليت شوية الزيتون، قلعت له هذيك المرورية وهذاك الملح وكاع. انا الزيتون شيرات نبغي فيه عود تاع القرفه، وخليته يطيب على جهة. وكنت عجنت شوية خبز، قالت لي ماما imaginez هذا الخبز، قالت لي ماما كانت قريب العيشة، خبز اكسبريس تاعي. الشيرات اللي كانوا معايا من قبل يعرفوه، وراني déjà متقاسمته معكم في les vidéos الاخرين. طيبته جا ما شاء الله. وفي الاخير هنا كي بغيت نطفي على الزيتون، كنت déjà حطيت مع هذوك les boules، كي شته قريب يعقد حطيت هذوك les boules تاع ال poulet haché، وحطيت معاه هنايا رابيت حبه تاع الثوم، وزدت معاه الرشه تاع الكروية. هاد الخلطة تعطي بنا بزاف شابه مع التالي. انا الثوم ما نديرهش مع الاول، نخليه مع التالي باش يقعد le goût تاعه fraîche. وزدت عليه تاني ديك الكروية، يعطوا بنا بزاف شابه، وخليته يتجمر في غردو. وهنايا كنت درت شوية تاع ال salade macédoine، وزدت لها هذه la salade verte من الفوق، وزينت بها السلطة تاعي. كانت عندي هذه السلطة، درت une salade simple مع هذاك الزيتون. ما كنتش باغية ندير الحريره ولا parce que ça y est درنا الحريره والشوربه قهمونا، donc درت غير هذاك الطاجين تاع الزيتون، ودرت هاد السلطة و limonade والخبز et cetera. وهذه هي l'essentiel، نشبعوا ça y est. هنا كنت نزوق في السلطة شيرت. انا سلطة jamais ولا نحطها normal، لازم نديكوريها، مانيش عارفه عليه. كنت كملت la décoration تاعي تاع السلطة وحطيتها على الجهة في الفريجيدير تبرد شوية، بيد ما خرجت هذاك الخبز من الكوشة. شوفوا هذا الخبز كي يجي شباب شيرات، يجي اسفنجي ويجي خفيف، تاكلي كاع هذاك الخبز ما تنقهمي، ما فيه هذيك اللبابه من الداخل، ما تقيسيش هذيك اللبابه. ça veut dire كي تاكلي un morceau de pain تاكليه كاع complet، ما تقيسيش منه حتى ولو شقفة صغيرة. يجي اسفنجي ويجي شباب، وتعطريه bien sûr بالشي اللي يكون عندك حبه طيبة ولا سانوج ولا، يجيك شباب. راني دايرة déjà الوصفة تاعو plusieurs fois في les vidéos السابقين. وكانت هذه هي العشاء تاعنا لنهار اليوم. الزيتون تاعنا طاب مجمر الله الله، déjà الصورة راهي معبرة. والسلطة تاعنا كنت زدت عليها البصل من الفوق، وزدت عليها هادو شرائح تاع الفلفله خضراء. الفلفله خضراء كيما نعرفوا شيرات غنية ب la vitamine C، donc ماذا بينا ناكلوها هكا الخضروات باش نقوم الفيتامينات. والميراندا والخبز تاعنا. كان هذا هو العشاء تاعنا لنهار اليوم حبيباتي. نتمنى la vidéo تاع نهار اليوم تكون نالت اعجابكم. ما تنساوش حبيباتي تدعموني ب j'aime و abonner، والسلام عليكم.